ترشحوا بقوة، الجبهة راهي مفتوحة، راكم اطلعتوا على التعليمة رقم 12 اللي عطيت لأول مرة رجعنا، قال لك ترجع المياه إلى مجراها الطبيعي. الكلمة القاعدة، ما كاش واحد لا أمين عام ولا أعضاء مكتب سياسي اللي يعينوا فلان ولا فلتان، كل واحد يمشي للقسمة تاعو وخلي المناضلين تاع القسمة هما اللي يختاروا باش نروحوا للانتخابات. في التشريعيات وصلنا إلى 6294 مترشح ل 402. الآن هو غير المترشحين رانا راه بالالاف وبالالاف وبالالاف، لأن يدوروا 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 ويرجعوا بيت الأفلان. رئيس الجمهورية ورئيسنا. نعم. حكومة أفلانية، وشفنا واش راه هناك جدل كبير. لا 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 لا. هل ممكن هذه شوف قلت لما يتكلم الرئيس لا نقاش.